السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه ايكوفيابل. كنتمنى تكونوا بصحه جيده. دونك في هذا لا فيديو غادي نهضروا كنديروا دي زيكزارسيس دابليكاسيون على هاد البارتي كنا ديجا درنا عليها كور لي ميكانيزم دو لا برودكسيون اي دو لا ريبارتيسيون. الكور ديال لا ريبارتيسيون بريمير اي لا ريديستريبيسيون سيكوندير. دونك انا لقيت دي زيكزارسيس يقدروا ينفعوا. او ليكزارسيس اول حاجه قبل في الكور ديال ليكونومي جينيرال دائما لي زيكزام كيكونوا بهذا الشكل، كيعتمدوا على دي تيست على دي تكست. دونك ضروري الناس اللي عندهم الفرنسي شويه ما تعرفوش كيفاش يخدموا، حاولوا ما امكن تخدموا بزاف على لي تكست بحال هكا باش ما تلقاوش مشكل، لان ما يمكنش لك تجاوب على لي كيسيون ما كنتيش فاهم النص. Donc, un exercice, l'entreprise Géorange est spécialisée dans la production de jus d'orange en bouteille d'1 litre. Donc, on a une شركة ديال Géorange مختصة في الإنشاء ديال الإنتاج ديال العصير ديال البرتقال في القرعة ديال الدجاج ديال ياترو. Donc, son activité schématisée ci-dessus. عطاونا هذيك l'activité ديالو على شكل شيما. est réalisé grâce à une unité de fabrication entièrement automatique كتعتمد على les machines. كما كنلاحظوا غنشوفوا هنا دي ماشين يعني المكننه. Elle est composée de 3 établissements répartis en 3 régions. عندها 3 ديال الشركات، كل شركه عندها لاكتيفيتي ديالها، عندها واحد لاطاش متكلفه بها، وكل établissement كاينه في واحد لا ريجيون منطقه. Pour produire le jus d'orange, l'entreprise Géorange dispose des terres irriguées grâce à des puits équipés de pompes. قالك هاد الانتاج هذا باش هاد الشركه هذه دير هاد الانتاج هذه كتعتمد ولا كتمتلك واحد الاراضي اللي هي مسقيه. مسقيه يعني كتعتمد ملي كتبغي تسقيها كتعتمد على في السقوه ديالها على واحد الماكينات بحال كنقول واحد الماكينات كيجبدوا الماء من الارض بحال هكا دي بوي ايكيبي. Dans chacune de ces régions qu'il exploite pour cultiver les oranges. Le responsable des ressources humaines vous informe qu'il organise tous les trimestres une réunion avec les cadres chargés de la production des 3 sites pour faire le point sur la production. المسؤول ديال الموارد البشريه كيعلمنا باللي كينظم كل 3 شهور، يعني احنا العام شحال فيه من تريمستر، فيه 4 تريمستر، كل تريمستر فيه 3 شهور. كينظموا واحد الريونيون avec les cadres chargés de la production des 3 sites. les cadres اللي مكلفين بهاد les 3 sites ديال هاد la production sur les relations sociales, les conditions de travail. donc كيجتمعوا على هادشي ديال كيفاش غتكون العمليه الانتاج. دونك اللي جينا نشوفوا هادو sont des données je pense que sont des données اللي هما secondaires يقدروا ما ينفعوناش. Donc sur les relations sociales, les conditions, voilà. De plus, elle vous transmet les informations suivantes sur le personnel de l'Orange. Alors, عطاونا لنا واحد الطابلو، عطاونا كل ريجيون شنو فيها لي نومبر ديال لي بيرسونيل، عندنا لي كاركتيرستيك ديال البيرسونيل، يعني عندنا اصناف ديال لي بيرسونيل، عندنا لي كادر، عندنا لي زومبلويي، عندنا لي زوفريي، وشحال العدد ديالهم في كل منطقه. فوالا دونك هنايا هذا الشيما ديال البيرسونيل. دابا الشيما ديال البروسيسوس ديال البرودكسيون ديال هاد لورانج كيبينوا لنا هنايا باللي هنايا كيبان لنا واحد الترونسبور جايب ديك الماتيير بروميير اللي هو لورانج، جايبو باقي مفكرات بحال هكا ولا الصنادق جايبينهم، ومن داك العمليه كدوزو بحال كنقولوا الفرز ولا شوف سا ديبون شنو كيديروا. دونك كيبريباريو دوك لي فروي بار لو بيرسونيل دو لونتربريز، يقدر مثلا شي وحده ما صالحاش. دونك فوالا ابري شنو كيوقع، كيدوزو من هاد لا ماشين كيدوزو لهاد لا ماشين عاوتاني اللي هي اللي كتعصر داك البرودوي. دونك هنا شنو كتعطينا، كتسمى يونيتي دو فابريكاسيون دي جوست دو fruits automatisé de prix. دونك هذا كاين دي انفورماسيون بعد ما باش يكونوش عندهم شي اهميه، كيكونوا غير معلومات اضافيه، فما نحاولوش بعد المرات ما نردوش معاهم البال باش ما يتلفوناش. ابخي ملي كيداروا في هاد لي بوتي كيدوزو كيتامبالاو، كيداروا في لومبالاج، وملي كيتامبالاو كيمشيو نيشان ديريكتومون لافون باش يتباع. هنا كنشوفوا باش كيشرحوا لنا بلي هادو سون دي بوتي اللي هما فيد. داكور دابا هنايا شنو هما لي كيسيون اللي طالبين لنا؟ قالك كي سون لي مويان يوتيليزي بار لونتربريز Géorange pour produire des jus de fruits. غنجي مثلا انا غنسولك غنقول لك دابا ملي شفنا هاد ليكزارسيس هذا غنقول لك شنو هما الحوايج اللي استعملات، شنو هما كاع لي مويان اللي استعملات
هاد الشركه هذه باش تنتج هاد العصير ديال الفخوي. ملي كنقول لك شنو هما هاد لي موين كاملين راه داخلين في كاع الاصناف، الحوايج اللي هما طبيعيه، الحوايج اللي هي ديال الفينانسي، اي لي موين. غادي دابا هذا السؤال الاول ابري غنجاوبوا عليه. ثاني حاجه قال لك كومون بويفو لي ريغروبي، هاد لي موين اللي غادي نجاوبوا عليهم ونرقاوهم نحاولوا نغروبيهم نصنفوهم كما قلنا حنايا. شوف لحظه حنا جاوبنا بطريقه غير مباشره، فينانسي الكابيتال كل واحد غادي نحاولوا نصنفوه. Troisièmement, en analysant le facteur travail, combien de personnes sont employées par l'entreprise G Orange. نحسبوا شحال ديال لي بيرسون خدامين عند هاد الشركه هذه. Quelles sont les différentes catégories de personnes employées par l'entreprise. غنشوفوا لي كاتيجوري. دونك هادو سون دي كيسيون اللي هما صراحه ماشي شي حاجه اللي هي شي حاجه اللي صعيبه، المهم شي حاجه اللي هي عاديه. المهم اول سؤال شنو هما الحوايج اللي كنا نستعملوا. الا جينا نشوفوا غنلقاو بلي اول حاجه الشركه باش تنتج استعملت التير، يعني الارض. خاصها ضروري الارض، يعني ما كانش هاد الارض ما غاديش تحتاج، ما عنديش كيفاش دير انها تحصل على هاد الماتير بروميير. وبلا الماء ثاني ما غاتقدرش انها تحصل على هاد الماتير. وكنشوفوا باللي عندها دي بوي ايكيبي هاد اللي كيجبدوا الماء، دونك بلا بهم ما غتقدرش انها تخدم. وشنو نقدروا عاوتاني غنقولوا باللي لي بيرسونيل حتى هما لي بيرسونيل، كاينين لي ماشين، كاينين مثلا الترونسبور ماتير ترونسبور. كنشوفوا هنا الكارطون ديال لومبالاج، لي بوتي. دونك بزاف ديال لي ماتير ولا بزاف ديال لي زيليمون اللي بلا بهم ما غاديش تتم ولا ساهموا باش ان تكون هاد لا برودكسيون هاد. دونك نشوفوا لا كوريكسيون. اول حاجه لقينا باللي عندنا تير، عندنا البوي هادوك اللي كيجبدوا لنا الماء، طابي ميكانيك هادوك لي ماشين اللي كيدوزوا عليهم البرودوي، الكارطون، بوتي، بيرسونيل، لورانج اللي هو الماتير برينسيبال، الماتير بروميير اللي عليه كتعتمد هادشي كامل، ماتيريال ترونسبور، لارجون بيان سور. بلا الفلوس ما غاديش تقدر انها مثلا دير ليسونس مثلا الطوموبيل ولا مثلا باش تشكري مثلا شي حاجه. دونك لارجون اليمون تري اسونسيال. حاجه اخرى الالكتريسيتي، بلا الضو ما غاديش تخدم، ما يخدموش دوك الماكينات. الكاربورون باش تخدم الماتيريال ترونسبور. دونك هذا هما لي زيلمون اللي لقينا. دابا شنو هما كيفاش نقدروا نصنفوهم؟ غادي نصنفوهم على ثلاثه ديال لي تيب. عندي فاكتور ناتوريل، شي حاجه اللي غنلقاوها ماشي حنا اللي ساهمنا فيها، الارض ماشي حنا اللي صنعنا الارض ولا الماء حنا اللي صنعناه، دونك شي حاجه اللي ناتوريل تير لو. فاكتور دو ترافاي يعني شي حاجه اللي كنعتمد فيها واحد المجهود بدني ولا عقلي، دونك بيرسونيل كنلقاو فيه هاد لي 3 تيب ديال لي بيرسونيل. فاكتور كابيتال علاش بحال هاد داكشي اللي بقى بحال الماكينات، لي بوتي، الماتيريال ترونسبور، دونك هادو كاملين غيدخلوا في الفاكتور كابيتال. دونك هادو هما الاصناف اللي غنصنفوهم عليهم. طلبوا منا اننا نحسبوا شحال ديال لي بيرسونيل. بيان سور سي فاسيل، كل ريجيون غنجمع، غنلقى مثلا في هاد لا ريجيون هادي كاينه واحد لو نومبر، لا ريجيون 2 كاينه هاد لو نومبر، الريجيون 3 شحال ديال العدد. وابري ملي غادي نجمعهم عاوتاني اوريزونطالمون، يعني افقيا غنجمع دوك لي نومبر فوالا. ولا سا ديبون، نقدر عاوتاني نجمع هادشي كامل ونحط هنا، نجمع عاوتاني افقيا نحط هنا، نجمع داكشي افقيا نحط هنا، وابري غادي نجمع التوتال هنايا اللي باقي ليا. دونك هذه اول. دونك هذا هو لا كيسيون. لقينا من في الحساب 78 بيرسونيل اللي كيخدموا عند هاد الشركه. دابا قالك صنفوا لي هاد الكاتيجوري ديال هاد البيرسون. سي ديجا مجاوبين، هما ديجا عاطينا. بعض المرات كيكونوا دي كيسيون هما ساهلين، واحد ما يحاولش يضيع فيهم النقط. كاين عاطينا لي كادر دي زومبلوي دو زوفريي، ça marche. Deuxième exercice, donc le premier exercice, شي حاجه اللي كتكون basique simple. Deuxième exercice, قالك pour confectionner des vêtements à partir du coton, 4 entreprises sont spécialisées dans les activités suivantes. باش نصنعوا الحوايج ديال القطن 4 ديال الشركات كيتجمعوا ومختصين في هاد لاكتيفيتي هذا. كل وحده عندها لاطاش ديالها، ولكن في الاخر كيصنعوا لينا يعني وحده كتبدا الخدمه كتعطي الاخرى عاوتاني كتبدا عاوتاني تزيد عليها شي خدمه تعطي الاخرى بحال هكا. قالك l'entreprise de culture de coton a vente de coton 100,000 بلاتي دقة
عندنا هاد لونتربريز ديال كولتور دو كوطون، عندنا لونتربريز شنو كدير، شنو هي لاطاش ديالها؟ كتصنع ولا كنقولوا كتصنع داك القطن، هي مكلفه انها تصنع في القطن. دونك هي كتجيب لنا داك الماتيير بروميير. ملي كتصنعوا اش كدير ليه؟ كتبيعوا بشحال؟ 100,000. كتشدو كتبيعوا لمن لونتربريز بي. هاد لونتربريز بي باش مكلفه دو فيلياتور. الفيلياتور جو بونس واش الغزل ولا النسيج، جو بونس الغزل. كتغزل داك القطن ولا داك القطن اللي كتجيبو، ولا داك الماتير اللي كتجيب لها كتغزلو. ملي كتشدو هي وكتغزلو كتزيد على هذيك الخدمه ديالها، كتعاود تبيعها ب190,000 لمن لونتربريز سي. هاد لونتربريز سي مكلفه بالتيساج اللي هو النسيج. دونك ملي كتدير ليه كتزيد على هذيك الخدمه ديالها، هي كتعاود تشدو كتبيعو لونتربريز دي، كتبيعو بالثمن، كتبيعو على شكل تيسو. دونك كتبيعو ب270,000، كتشدو كتبيعو ب270,000 لونتربريز دي. هاد لونتربريز دي مكلفه بلا كونفيكسيون ديال داك الفيتمون، هي باش غادي تصايب تشد هذوك لي تيسو وتعاود تقادهم على الشكل اللي بغاتي هي لي فيتمون. المهم كدير داك لا كونفيكسيون ديال الاخر. ملي كدير ديك لاطاش ديالها ولا ديك لا فالور اجوتي اللي كتزيد على داكشي اللي خداتو في الاول على دوك لي تيسو، كتبيعهم على شكل دي فيتمون 350,000 للكليا. دونك حنايا دابا شنو خصنا، شنو نطلب منا؟ دونك فهمنا الشيما، كل واحد كياخذ ديك لا ماتيير بروميير كما كيرقاها وكيزيد على واحد لا فالور اجوتي، كيزيد ديك الخدمه ديالو هو. ودونك كومبليتي الطابليسيون. شنو دابا شنو نطلب منا نديرو؟ سي ديجا انا ديجا خدمتو باش ما نحاولوا ما نضيعوش الوقت. لونتربريز عندنا لي زونتربريز كل وحده ا بي سي دي، هما لي 4 انتربريز اللي كيديروا لنا الخدمه هذه. عندنا لا برودكسيون كل وحده شنو هي لي شيفر دافير اللي كتحققوا لا برودكسيون، شنو المبيعات اللي كتبيع. كونسوماسيون انترميديير شنو هما التكلفه اللي كتزيد على داكشي، شنو حوايج اللي هي بحال كنقولوا لي شارج اللي سوبورتاتهم هذيك الشركه، ولا فالور اجوتي شنو زادت هذه الشركه على ديك في الاول على الماتيير بروميير في الاولى. الا جينا نشوفوا نرجعوا في الاول نلقاو بلي لونتربريز دو كولتور دو كوطون في الاول باعت ب100,000. دونك هذا هو الشيفر دافير. عندها صنعات القطن، ما عطاوناش هو شحال خسرات في الصناعه، شحال لي شارج ديالها ما عطاوناش. دونك قالوا لنا بلي هي باعت الكوطون لي شيفر دافير 100,000. دونك غادي نجيو غندير لا برودكسيون 100,000. بما انه ما عطاوناش كونسوماسيون انترميديير غنديرو زيرو. شنو هي الفالور اجوتي اللي تزاد؟ حنا عارفين بلي لا فالور اجوتي هي لا برودكسيون ناقص الكونسوماسيون انترميديير. دونك 100,000 ناقص زيرو صادو 100,000. غنجيو دابا لونتربريز بي. لونتربريز بي قالك شدات من بعد ما شريت من عند هادي، ما خدات من عندها 100,000، شدات وزدت عليها واحد الخدمه ديالها هي، وفي الاخر ومن بعد بعتو ب190,000. دونك لا برودكسيون عندي ديال البي هي 190,000 وهي ديجا شرات. دونك تقامت عليها واحد باش تقامت على هاد لافير هادي، هاد البيع وشري بشحال تقامت عليها ب100,000. دونك هاد 100,000 هي الكونسوماسيون انترميديير. وشنو هي الفالور اجوتي، شنو اللي زادت، القيمه المضافه اللي زادت هي 90,000. بحال كنقول لك انا زدت واحد الخدمه، هذيك الخدمه اللي زدت انايا غنعطيها واحد الثمن غنبيعها لك. بحال كنقول لك كنجي مثلا انا كنبيع لك مثلا غنفكر في شي مثلا بعت لك جبت لك واحد البرودوي جبتو لك وقلت لك هذا البرودوي مثلا كاين في السوق، ولا مثلا ما غتلقاش في السوق، ولا غتلقاه مثلا كاين غير في واحد المدينه وجبتو لك انا من مدينه لهاد المدينه، قلت لك ها وانت قلتي لي ولكن انا عارفه هذا البرودوي هذا راه كيتباع مثلا غير ب100 درهم في ديك المدينه، علاش انت زدتي لي 150 درهم؟ غادي نقول لك انا راه ترونسبور وتكلفت باش نجيبو لك وراح راني زدت ليه لومبالاج باش ما يوقع ليه حتى حاجه. دوك ديك 50 درهم ديالي انا، لان انا اللي هذيك 50 درهم كتسمى ديالي، لان جبتو حتى لعندك واحد السيرفيس درتو باش انت يكون عندك. جيسبر ان ليكزامبل يكون كلير. دونك بحال هكا هذيك 90,000 هي اللي زادتها قيمه ديالتها. دونك كنديرو برودكسيون ناقص كونسوماسيون انترميديير صافي 90,000. دابا سي شنو دارت؟ سي
هي دارت لي هذاك التيساج ديال ملي خدات دوك لي فيل دارت عليهم داك البرودكسيون لوبيراسيون ديال التيساج وباعتهم كوم دي تيسو 270,000. دونك لي شيفر دافير ولا البرودكسيون هي 270,000 وهي ديجا شرات من عند بي ب190,000. دونك هذه هي التكلفه اللي تقامت عليها. وبشحال باعت ب80,000. غاش نديرو 270,000 ناقص 190,000 صادو 80,000. دونك ودابا غنرجعو للتي. التي دابا عاوتاني شنو دارت؟ نفس العمليه، خدات من عند هذه ب270,000. دونك هذا هو بشحال تقام عليها وباعت ب350,000. هذا هو الشيفر دافير. كنشدو لا برودكسيون ناقص الكونسوماسيون انترميديير سا دون لا فالور اجوتي. هنايا التوتال جمعنا البرودكسيون كامله ديال هادشي كامل، كونسوماسيون التكلفه ديال هادشي كامل. دونك المبيعات الا جينا نشوفوها شحال بعنا، ها شحال تقام علينا هادشي هذا، ها شحال لا فالور اجوتي اللي تزادت. سي بيان. دونك دابا غادي نحاولوا نفهموا هاد البرانسيپ ديال فالور اجوتي. لا فالور اجوتي راه كتقسم، هي ديك القيمه المضافه اللي تزادت. كنشدو كنقسموها على كاع هادوك لي بيرسون ولا لي زاجون ايكونوميك ولا كاع لي بارتنير اللي شاركوا في هذيك لا كرياسيون ديال ديك لا فالور اجوتي. هذيك لا فالور اجوتي الا كان مشارك معايا واحد لاكسيونير غادي نعطيه ديفيدوند، غادي نعطيه ديك النسبه ديالو، ولكن ديك النسبه كتسمى ديفيدوند. سوسيتي فينانسيير اللي هما لي بنك مثلا ولا اي سوسيتي اللي هي دو كريدي، ايتابليسمون دو كريدي مثلا، غادي نعطيها الا مثلا مشيت تسلفت من عند البنكه غنعطيها لانتيري من ديك النسبه اللي غنعطيها انا غتسمى انتيري. السالاريي اللي خدم وباش هذوك لي سالاريي اللي معانا ملي غادي نحقق انا ديك الفالور اجوتي غنعطيه السالير ديك النسبه اللي غنعطيه. كلهم غنعطيهم فلوس، راه كلهم غنعطيهم فلوس، ولكن كل وحده غتسمى عندها مسمى ديالها على حساب من بارتنير اللي غنعطيه انا. الدوله مثلا غادي نعطيها، وضروري الدوله غنعطيها. علاش؟ لان الدوله كتعطيني دي سيرفيس، كتعطيني مثلا البنيه التحتيه، كتعطيني يعني دي سيرفيس اللي كتعطيهم لك. وديجا لامبو ماشي ضروري كيكون واحد لا كونتر بارتي، ماشي كنقول لك لا خلصي لامبو حقا راه حيت انا درت لك هادي، ما كاينش هادشي. لامبو واحد لا تاكس ولا واحد الغوتوني فيسكال اللي كيدار على السالير ولا على الغوفوني بسون كونتر بارتي، ماشي ضروري تكون واحد لا كونتر بارتي. لونتربريز اللي هي اللي حقات هاد لا فالور اجوتي، شنو كيبقى لها؟ داكشي اللي كتخبيه ليها هي ملي كتفرق هادشي كامل، داكشي اللي كيبقى لها كيتسمى ريزيرف. شوف هي شنو غدير به، واش غتاوغمونطي الكابيتال ولا عندها شي حاجه اخرى غادي دير بها. دونك هذا بالنسبه لهاد ليكزارسيس. هذا عندنا ثرويزيام اكزارسيس. واحد الملاحظه ان لي زيكزامبل ديال الايكونومي جينيرال تكون فيهم الحفاظه بزاف، يعني عول على الحفاظه والفهم. حاول ما امكن حتى ما كنتيش قادر انا عندك مع الحفاظه بزاف تفهم وانك انت تغيديجي دوك الاجوبه من عندك بالطريقه ديالك. quels sont les trois types de revenus primaires. كنا شنو هما لي revenus primaires واكسبليكي à quoi ils correspondent. اول حاجه لو بارطاج دو لا فالور اجوتي دون نيسونس ا trois types de revenus primaires. كنلقاو لي revenus du travail اللي هو il rémunère l'apport du facteur travail. le revenu du travail ناتج على الفاكتور ديال الترافاي، يعني الناس اللي كتخدم المجهود البدني ولا العقلي. dans le processus de production ils sont essentiellement constitués des salaires et des traitements. تاني revenu type ديال le revenu du patrimoine ou de la propriété rémunère l'apport du capital dans le processus de production. مثلا كيكون عندك واحد الارض ولا واحد الدار ولا واحد الفلوس كتكريهم، دونك هذا الريفوني اللي كينتج منه هو المدخول اللي كتجينيريه من هذا الكابيتال اللي عندك كيتسمى ريفوني دو باتريمون ولا دو لا بروبريتي، كيتسمى لابور دو كابيتال. بحالاش سون باغ اكزومبل دي لوايي، عندك الدار كريتيها، عندك مثلا واحد الطوموبيل كريتيها، لي فيرماج الاراضي كريتيهم، ولا لي ريفوني دو ديبلاسمون فينانسيير كريتي واحد الفلوس كتسلف، دونك كتربح كتجينيري من موراهم دي ديفيدوند لا دي انتيري. وانفا عندنا لي ريفوني ميكس هما ملي كيتجمعوا بجوج rémunèrent à la fois l'apport du travail ou le capital. بحالاش il s'agit de revenus de profession indépendante
comme les honoraires des médecins ou le revenu des petits commerçants. بحال مثلا واحد الطبيب العياده ديالو هو راه كي ملي كتمشي انت كتخلصو يعني السيرفيس ديالو هو ديك الخدمه ديالو ديال يديه والسيرفيس انه عنده واحد الدار هذيك العياده دونك كيتجمعوا بجوج لي ريفوني ميكست ريفوني ديال الطرافاي وديال الكابيتال. Dernier exercice, distinguer les deux formes de la redistribution. On a deux types de la redistribution. Une définition, on voit que l'objectif l'objectif ديالها وندكروا شنو les moyens اللي من خلالهم كنحققوا هاد les objectifs. La redistribution consiste pour l'État et les administrations publiques. Voilà. قلنا جوج ديال شكون هما جوج ديال les organismes اللي هما اللي كيكونوا مكلفين بهاد la redistribution. L'État ou les administrations publiques. À modifier la répartition primaire des revenus. شنو كيديروا كيموديفيو ديك la répartition primaire des revenus. On distingue deux formes de redistribution. La redistribution horizontale correspondant à une logique de protection sociale. كتعتمد على ان دير واحد الحمايه اجتماعيه لا بروتيكسيون سوسيال. ملي كنقول لك انا بروتيكسيون سوسيال راه كندوي على لي زادمينستراسيون بوبليك هي اللي مكلفه انها دير تقوم بهاد العمليه. Il s'agit de venir en aide aux individus qui sont temporairement ou définitivement dans l'incapacité de subvenir à leurs besoins du fait de la réalisation d'un risque social. Donc هنا كنشرح هاد التيب ديال الريديستريبيسيون علاش كتقوم. وقلنا بلي بحال هاد لي ريسك سون دي شوماج مالادي دونك كنعاونوا هادوك الناس اللي كيكونوا سون طومبي في واحد الريسك سوسيال. مثلا هاد بحال هاد لي ريسك قلنا شوماج مالادي فياس واحد مرض ولا واحد اون روتريت ولا دونك دي ريسك سوسيال. Cette redistribution passe principalement par la sécurité sociale et les caisses d'indemnisation du chômage. هنا كنشرح شنو هما المويان كيفاش كتتم هاد العمليه هادي. دونك كدوز principalement par la sécurité sociale et les caisses d'indemnisation du chômage qui prélèvent des cotisations sociales. Donc كتقتطع هي من دوك les salaires. Donc proportionnellement au salaire. Et verse des prestations sociales. Donc كتقتطع لك هي من هنا كدوز لك من هنا prestations sociales, pension de retraite, allocation familiale, allocation de chômage. Donc هادو هما لي تيب ديال هاد لي prestations sociales. D'abord la deuxième ou la seconde forme de redistribution. Il y a pour objectif de limiter certaines inégalités économiques et sociales au sein de la population. Il passe d'un côté par les impôts progressifs. Les impôts tels que l'impôt sur le revenu ou sur la fortune. L'IS ou l'IR. C'est-à-dire des impôts qui tiennent compte des capacités contributives de chacun et dont le taux augmente avec la fortune. على حسب السالير ديالك على حسب داكشي اللي غتخلص ديال الضريبه. De l'autre côté, la redistribution verticale passe par le versement du revenu d'assistance tel le RSA ainsi que par la mise à disposition de services collectifs à l'ensemble de la population. هنا كنشرح الطريقه كيفاش كتم هاد لا ريديستريبيسيون هادي. دونك على حسب داكشي اللي مطلوب مني كنجاوب. ما تنساوش باللي ضروري خصك تحفظ داكشي اللي عندك خصوصا ماتير بحال الضوا ماتير ديال ليكونومي لورغانيزاسيون. هادشي كيعتمد بزاف على الحفاظه. نحاول نكون كنحفظ ونفهم وحتى من بعد ما كيطلبوا مني بحال كنقولوا برودكسيون كريت بحال كندير واحد الموضوع كنهضر عليه. دونك ضروري نعرف كيفاش نكتب الموضوع كيفاش غنهضر في الاول كيفاش داكشي اللي قريت وداكشي اللي حافظه غادي نستغلو ولا كومون دي يعني اكسبلواتي داك النص هذاك اللي كنخدم به. دونك الا عندكم ديجا دي اقتراحات ولا شي حاجه بحال هكا دي زيكزامبل ديال دي زيكزارسيس نيزيتي با انكم تصيفطوهم ليا وان شاء الله ما يكون غير خير. المهم جيسبر ان هاد ليكزارسيس يكونوا كافيين وابيانتو تهلاو فيها.